السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا ان اكزرسيس في سويت، وبالضبط ان سويت اللي هي كتكون متعلقه بان فونكسيون. هاد السويت ملي كيكون متعلقه بفونكسيون مهم نشوفوا الميثودولوجي كيفاش كنتعاملوا معها. نبداو بلا بروميير كيسيون. قال لك لا بروميير كيسيون مونطري كو ولا étudier les variations de f sur l'intervalle 0 plus infini. باش نديرو الفارياسيون دونك كنعرفو شنو كنديرو، كنحسبو اف بريم. اون اف بريم ديال اكس، دونك تو سامبلومون كنحسبو اف بريم ديال اكس هي 4 اكس بلس 3 على 3 اكس بلس 4 لو تو بريم. الى ديريفينا هاد لا فونكسيون غتعطيني من فوق غتعطيني 4 اكس بلس 3، دونك كنطبق العلاقه ديال الديريفي مضروبه في اكس بلس 4 موان العكس 4 اكس بلس 3 fois 3x plus 4 prime على المقام au carré 3x plus 4 le tout au carré. donc شنو غتعطينا حنا الديريفي ديال هادشي هو 4 فاكتور 3x plus 4 موان الديريفي ديال هادي هنا عندنا 4x plus 3 الديريفي ديال 3x plus 4 هي 3 على donc 3x plus 4 le tout au carré. وما غاديش نديفلوبي هادي حيت ما غنحتاج حيت انا اف بي ما غنحتاج منها غير لو سين. نكمل. alors 12x plus 16 moins 12x moins 9 sur 3x à la puissance 3x plus 4 au carré. 12x va simplifier مع 12x غتبقى لنا moins بالضبط غتبقى لنا 16 moins 9 اللي هي 7 sur 3x plus 4. وهذه باينه هادي شي اوكاري باين هادشي بوزيتيف، دونك f est strictement la question هي étudier les variations. donc f est strictement croissante. ملي كيقول لك étudier les variations دابا خصك تسالي بالجمله فراز بحال هكا sur 0,1. مزيان. La deuxième question قال لك montrer que f ديال i inclut dans i. هادي ماشي جي هادي راه i. f ديال i inclut dans i ديال la deuxième question. donc بالنسبه لا deuxième question شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه on a باش تحسب ليماج لانترفال تبينها inclut dans i. donc خصك دير دو كونديسيون. شنو هما دي كونديسيون باش تحسب ليماج لانترفال؟ اول حاجه on a f et continue على هذا الدومين définition continue sur i. علاش؟ car f est une fonction rationnelle et dès que l'intervalle i inclut dans le domaine inclut dans df. هذا الشرط الاول. et on a f croissante sur i. donc إلا كانوا هاد جوج شروط هادو شنو غتكون f ديال هاد الانترفال؟ شنو يكون f ديال i؟ هو f ديال 0,1 اللي هو قلنا كنديرو هنا f ديال 0 و تنديرو هنا f ديال 1. رجعنا للفونكسيون حسبنا f ديال 0 عاودتينا ب 0 عطيك 0 هنا ب 0 عطيك 0 دونك غتبقى 3 sur 4. غادي يعطينا 3 sur 4. إلا حسبتي f ديال 1 رجعتي هنا عوضتي ب 1 عطيك 7 حسبتي هنا عطيك 7 عطينا 7 sur 7 اللي هي 1. وهادي بطبيعة الحال inclut dans 0,1. علاش inclut dans 0,1؟ حيت 3 على 4 كبر من 0 1 صار من 1 صار inférieur ou égal 1. دو f ديال i inclut dans i. هنا جاوبنا لهاد لا كيسيون هادي. ملي كيقول لك montrer que f ديال i inclut dans i tout simplement calcul نحسبو هاد l'intervalle. on passe d'abord à la deuxième question. alors la troisième question, étudier la position de CF avec l'axe delta d'équation y égale x. en général il a rien dire la position relative qu'un dire la différence. on a donc f de x moins y, donc il a rien dire la position relative les fonctions
Alors تنديرو f de x moins y وتنشوفو le signe ديال هاد la différence هادي. غادي ندير واحد الفيديو خاصة بلا position relative. وكنشوفو le signe. Donc tout simplement كنحسبو هاد la différence وتنشوفو le signe. شحال f de x؟ f de x هي 4x plus 3. Elle a 3x plus 4 moins x. Égal. Donc واحد المقامات هنا 4x plus 3. 3x plus 4 وهنا moins x. فاش غنضربها؟ نضربها في 3x plus 4. نديفلوبي هادشي عطينا 4x plus 3 moins 3x au carré moins 4x. 3x plus 4. 4x va simplifier ma 4x, ça se prend 3. La même 3, il prend les 1 moins x au carré. 3x plus 4. Elle est positive. Et là, car x ما بين 0 1 implique x au carré حتى هو غيبقى ما بين 0 1 implique إلا درتي 1 moins x au carré donc ولا moins x au carré غيكون ما بين moins 1 و 0 وإلا زدتي 1 غتكون ما بين 0 و 1 دونك هذا بوزيتيف. وحاجة أخرى 3x plus 4 strictement positif. دونك إلا كان هذا strictement positif وهذا بوزيتيف دونك هادشي غيكون كله بوزيتيف حيت هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف و 3 بوزيتيف دونك كلشي بوزيتيف. دونك f de x كيفاش دايرة؟ وقال لك غير sur l'intervalle 0 1 راه غنقول cf ولا f de x كيفاش دايرة؟ moins y بوزيتيف. f de x moins y لقيناها بوزيتيف دونك شنو غنقول على cf؟ نكتب دونك cf se trouve là se situe entre ou là au-dessus d'LH au-dessus de delta كتواجد فوق الدلتا. إلا لقينا f de x moins y بوزيتيف كتكون cf فوق الدلتا. يعني إلا رسمتي بحال هكا ورسمتي هذا هي لا دغوات دلتا راه cf غتكون فوق على 0 1 ما بين 0 1. مزيان ندوزو دابا لا كيسيون اللي من بعد. La question suivante, la quatrième question, considérons la suite numérique U1 définie par U0 est 1 sur 2, U1 plus 1, F ديال U1. ما كاين والو غير السيلو. F ديال U1. وهاد لي سويت هادو مهمين لأن الطريقة ديالهم الخدمة مختلفة واحد شوية وما كناش مولفينها في الباك. كاين اللي ما مولفش يخدم فيها في باغون في السيزيام. الوغ نشوفو دابا شنو تنديرو في هاد لوكا هادي. Donc, بالنسبة للquatrième question, alors la première question montre que UN entre 0 et 1. الخدمة ديالها عادية، هذه une suite définie par récurrence حيت UN plus 1 en fonction de UN. Donc حتى la première question ملي كتكون UN entre 0 et 1 مثلا كنخدموها بلا récurrence ونشوفو كيفاش كنديرو في هاد la récurrence هادي. Donc la récurrence montrant que بعدا montrant que UN entre 1 et 0 quel que soit n appartenant à n. هادشي شنو غنديرو la récurrence pour n égale 0. Initialisation pour n égale 0 on a شنو هي u0 شحال تساوي u0 عطاونا في المعطيات هي 1 دومي عطاونا u0 هنا هي 1 دومي شنو غنكتب غادي نكتب دونك u0 فعلا فريمون ما بين 1 و 0 هذه الاولى. l'étape الثانيه heredité. Alors, في هاد l'étape ديال l'hérédité كندير soit n appartenant à n donc pour واحد n fixé un rang de n supposons que كنسيبوزيو داك la propriété هذيك داكشي اللي طلبوا منا supposons que ماشي تنضربوها تنسيبوزيو هاد l'égalité هادي supposons que un ما بين 1 و 0 et montrons que montrant que un plus 1 ما بين 1 و 0
Alors في la récurrence خصنا نكونوا ضابطين la récurrence. شنو هما les étapes كاين ثلاثه ديال les étapes. initialisation كنشوفوا غير pour n est égal اصغر عدد هنا. إلا كان هنا n étoile donc غنديروا l'initialisation pour n égale 1. إلا كان هنا n غنديروا pour n égale 0. Alors pour n égale 0 on a تنشوفوا u0 هي 1 demi donc u0 vraiment entre 0 et 1. Supposons que هاد la propriété là vraie pour un certain rang, c'est-à-dire pour واحد n dans n supposons que u1 ما بين 0 و 1 وكنبينو pour n plus 1 يعني كنبينو داكشي اللي كاين هنا تنبدلو n كنبدلو n plus 1 مزيان. وباش نبينو هادي نطلقو من هادي on a un entre 0 et 1 فكرة سهلة. دونك غندخل f ديال 0 هنا ندخل f ديال un هنا. علاش دخلت f؟ لان عندي اصلا لا سويت ديفيني اون فونكسيون دو عندي اون فونكسيون ديال f عندي un plus 1 هي f ديال un عندي على هاد الشكل هذا. ندخل f هنا و f هنا و f هنا. الترتيب ما غاديش تبدل. علاش ما غاديش تبدل؟ كار f croissante على هاد الانترفال 0 1 كار f croissante sur 0 1. دونك f ديال 0 اللي حسبناها في الاول كنا لقيناها 3 sur 4 يعني u1 بلس وهذه هي u1 بلس 1 f ديال u1 هي u1 بلس 1 و f ديال 1 حسبناها في الاول لقينا هي 1 par transitivité 3 sur 4 كبر من 0 دونك u1 بلس 1 غتولي ما بين 1 و 0 وداكشي اللي كنا باغيين. الوغ تسالات هاد ليطاب مونطرون كو u1 بلس 1 entre 0 و 1 بيناها. حنا بيناها هنا شنو خدينا u1 entre 0 و 1 ودخلنا f هنا و f هنا و f هنا. هاد الفكرة هادي مهمة. علاش انا نحق ندخلو f والوغد ما كيتبدلش؟ كان u1 entre 0 و 1 دخلنا f كيبقى نفس لوغد حيت عندنا لا سويت لا فونكسيون باردون كرواسونت على الانترفال 0 1 حيت هنا راه خدامين في الانترفال 0 1 دونك هاد 0 وهاد u1 وهاد 1 كلهم كاينين في الانترفال 0 1 دخلنا f على الاطراف كاملين. دابا لا كونكلوزيون. الوغ كونكلوزيون كيسكون déduit donc نقولو ضروري هاد دونك d'après le principe de récurrence ضروري d'après le principe سالينا les étapes نكتبو d'après le principe de récurrence on a رغم هادشي تكتب quel que soit n appartenant à n كيفاش دايرة un ما بين 1 و 0. حنا جاوبنا على هاد لا كيسيون. Maintenant la deuxième question étudier la monotonie de un حتى هي نفس الشيء تتحسب u0 on a كتحسب غير u0 على l'initialisation حتى هي كديرها par récurrence initialisation on a شحال u0 هي عطاوها لينا هي 1 demi وكنحسبو u ديال 1 شنو هي f ديال u0 par définition حيت u1 plus 1 هي f ديال u1 دونك u1 غتكون هي f ديال u0 u2 غتكون هي f ديال u1 إلا عاودتي n هنا ب0 غتلقى هنا 0 يعني تلقى u1 تساوي f ديال u0 و f ديال u0 يعني هي f ديال 1 demi و f ديال 1 demi غنمشيو للفونكسيون هي هادي الفونكسيون هاد f هادي اللي كاينه هنا هي هادي اللي كاينه حتى في التمرين. الوغ نعوضو ب 1 demi إلا عوضنا ب 1 demi هنا غطينا 4 sur 2 هي 2 plus 3 هي 5 ولتحت عطينا 3 sur 2 plus 4 donc هي 3 plus 8 عطينا هي 3 plus 8 هي 11 و 2 غتطلع الفوق غتولي 10 على 11 تولي 10 على 11 قلنا هنا ولاتنا 11 sur 2 غتولي وهادي supérieur اي 0 حيت 10 على 11 كبر من 1 demi دونك شنو كنلاحظوا الا لاحظتي u0 صغر كبر من u1 صغر من يعني كبر من u دونك u1 لقيناها كبر من u0 الوغ كيفاش غتكون لا سويت نورمالمون لا سويت غتكون كرواسونت لي تيرم غاديين هما كيتزادوا لقينا u1 كبر من u0 u2 غنلقاو كبر من u1 لي تيرم هما غاديين هما تيتزادوا. حنا فهمنا الفكره شنو دابا ندوزو ليغيديتي اش كنديرو في هاد ليطاب ديال ليغيديتي كنديرو سوا ان توجور سوا ان appartenant à n supposons que تنسيبوزيو هادي supposons que un بحال باغي نبينو كرواسونت ولكن بالريكيرونس supposons que un كبر من un
UN plus 1 أكبر من UN. Ils montrent que وكاينه لا دوزيام كيسيون اللي ممكن نديرو فيها وهي اللي كانت ساهله نديرها بطريقه ثانيه. هذه لا ميثود الاولى لا كيسيون بي، هذه الميثود الاولى. وكاينه لا ميثود الثانيه نتوما تشوفوها اللي هي اسهل من هذه. اي مونطرون كو هذيك الا او سورتو الا كنا درنا بوزيسيون غولاتيف نخدمو بلا ميثود هاد الثانيه اللي غنديرو احسن. الا ما درناش بوزيسيون غولاتيف ممكن نفكروا في هذه. اي مونطرون كو دابا الا سيبوزينا هادي الا عوضنا دابا هادي بوغ ان وإلا عوضنا بلاص ان عوضنا ب ان بلس ان شنو غتولي هادي؟ غتولي ان بلس دو. هادي شنو غتولي ان بلس ان. دونك نبينو هادي اون ا تو سامبلومون غتقول اون ا يو ان بلس ان كبر من يو ان اي يو ان بارتي ديك الانترفال 0 1 بيناها في لا كيسيون الاولى دابخي ا دابخي 4 ا. دونك ودخل اف. إلا دخلنا اف هنا ديال يو ان بلس ان ندخلو هنا اف ديال يو ان. عطيني إلا دخلتي اف ديال يو ان بلس ان كتزيد لو تيرم اللي من بعد. شكون هو لو تيرم اللي من بعد يو ان بلس ان؟ هو يو ان بلس دو. إلا دخلتي اف عاوتاني ديال يو ان تدوز هي يو ان بلس ان. هادي معطيها لنا في التمرين. دونك لقينا هادي. إلا داكشي اللي كنا باغيين نبينه بينا. دو لا كونكلوزيون دابا داكشي اللي كنا كتبناه هنا مونطرون كو هاد لو ريزولتا راه حنا بيناه هنا. صافي وصلنا ساهله. نشدو يو ان بلس ان نشدو داكشي اللي سيبوزينا يو ان بلس ان سيبوزينا هنا سيبوزينا يو ان بلس ان كبر من يو ان. ها هي سيبوزينا هنا دخلنا اف هنا اف هنا. هنا علاش؟ كار اف كرواسونت على هاد الانترفال كرواسونت على 0 1. وعندنا يو ان و يو ان بلس ان بجوجهم كاينين في هاد الانترفال. هذاك دخل اف هنا اف هنا تبقى نفس لوردر. نعطينا يو ان بلس 2 نعطينا يو ان بلس 1. دو لا كونكلوزيون ديالنا d'après le principe ou la récurrence, d'après le principe de récurrence. De récurrence, qu'est-ce qu'on a? Quel que soit n appartenant à n, un plus 1 لاحظناها أكبر من un. d'où un croissante. هذا هو المعنى ديال un croissante. مزيان. دابا لا دوزيام ميثود و حتى هي السهله هنا في هاد لوكا. هذا هو السهل ولكن مزيان تعرفوا حتى الميثود الاولى. الوغ شنو كنديرو اون ا تو سامبلومون الا بغينا نعرفو يو ان كرواسونت ولا دي كرواسونت كنخدمو يو ان بلس ان موان يو ان. الا لقيناها نيجاتيف كتكون لا سويت دي كرواسونت، لقيناها بوزيتيف كتكون كرواسونت. وهادي شنو هي اف ديال يو ان موان يو ان. وهادي كنا حسبناها قبيله لقيناها بوزيتيف كار دابخي هاد لا كيسيون اللي درنا فيها لا بوزيسيون غولاتيف هي هادي بالضبط. هاد لا كيسيون اللي درنا فيها لا بوزيسيون غولاتيف هاد لا كيسيون هادي كنا حسبنا اف ديال اكس موان اكس. ها هي اف ديال اكس موان اكس. كيفاش كنا لقينا؟ حيت اي راه هي اكس لقيناها بوزيتيف. يعني الا رجعنا هنا اف ديال يو ان موان يو ان غتكون بوزيتيف. ولكن خصنا نزيدو واحد الشرط كار يو ان ابارتيان داك الانترفال 0 1. حيت حنا قبيله خدمنا لا بوزيسيون غولاتيف غير على الانترفال 0 1. خدمنا فاش خدمنا لا بوزيسيون غولاتيف خدمناها على الانترفال 0 1. مفهوم؟ خدمنا على الانترفال 0 1. هاهي هنا كملنا هادي سيغ 0 1. مزيان. دونك هادشي بوزيتيف حيت اف ديال ان موان ان حسبناه في الاول اف ديال اكس موان اكس لقيناها بوزيتيف. الوغ حتى اف ديال ان موان ان غتكون بوزيتيف كار دابخي شمن كيسيون هادي دابخي 3. وعندنا يو ان كتنتمي من 0 1. دونك ممكن نستعملو لا كيسيون اللي قبل. مزيان. دونك شنو نقول على لا سويت؟ هذه ساهله ما فيها لا ريكيرونس لا والو ما فيها ستار. دونك يو ان كرواسونت حسبنا لا ديفيرونس لقيناها بوزيتيف. لا ديفيرونس هي هذه وهذه لا بوزيتيف دابخي داكشي اللي قبل. دونك يو ان غتكون كرواسونت. دابا بالنسبه لهاد لا كيسيون قلنا هاد لا ميثود هادي جات هي السهله ما فيها والو لان لا ميثود الاولى جات فيها شي شويه ديال الخدمه من هنا حتى لهنا. ولكن بارفوا ملي مكنكونوش درنا هاد لا بوزيسيون غولاتيف دونك من الاحسن نخدمو بهاد لا ميثود هادي. مزيان حيت لا بوزيسيون غولاتيف ماشي دائما سهله. دابا لا ديرنيير كيسيون. الوغ لا ديرنيير كيسيون اللي عندي هنا كالكولي ليميت ديال يو ان. هنا خاصك تكون عارف واحد الحاجه
في الكالكول ديال ليميت ديال يو ان ملي كيكون يو ان اون فونكسيون ديال 1 يعني يو ان بلس 1 باردون يو ان بلس 1 اون فونكسيون ديال يو ان اف ديال يو ان عندك واحد يو زيرو ابارتين واحد الانترفال اي. راه شحال كاين الشروط؟ كاين 4 ديال الشروط خصهم يتحققوا. شنو هما الشروط اللي خصهم يتحققوا؟ خصكم اول حاجه تكون يو ان كونفيرجونت، اولا نبداو لي كونديسيون على واخا نبداو لي كونديسيون على اف. اول حاجه خصها تكون اف كونتينيو على ديك الانترفال ولا واحد الانترفال اي. الشرط الثاني خصها تكون اف ديال اي انكلودون اي. الشرط الثالث خصو يكون يو زيرو ابارتيال اي. الشرط الرابع خصو يكون يو ان كونفيرجونت. شنو معنى كونفيرجونت؟ اون سويت كنقولوا عليها كونفيرجونت كما نشوفوا في لي فيديو ديال لي سويت ديال الكور. الوغ اون سويت كنقولوا عليها كونفيرجونت الا كانت ليميت ديالها عدد، الا كان ليميت ديالها 5 ولا 6 ولا 10 ولا هادي تنقولوا اون سويت كونفيرجونت tout simplement. الا كان ليميت ديالها بلس انفيني او لا نادمي با دو ليميت كنقولوا ديفيرجونت. العكس ديال كونفيرجونت هي ديفيرجونت. دونك هنا كاينين 4 كونديسيون خاصهم يكونوا فيريفي بور كو هاد نديرو هاد ليميت بهاد الطريقه هادي. الوغ امبليك ال ليميت ديال يو ان هي السوليسيون de هاد ليكواسيون هادي دو اف دو اكس ايكال اكس. دونك الا بغينا نعرفو الليميت كنحللو ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. الوغ هنا فهاد السؤال هادشي اللي خصنا نكونو عارفين. كاين 4 ديال الشروط. الشرط الاول، الشرط الثاني، الشرط الثالث، الشرط الرابع. 4 ديال الشروط باش كنقولو بان هاد لا ليميت ديال يو ان هي سوليسيون ديال ليكواسيون اف دو اكس ايكال اكس. الوغ الا بغيتي تحدد لا ليميت بحال مثلا السؤال هنا قال لك كالكول ليميت ديال يو ان، ما غتحسبهاش بشي طريقه، غادي فقط دير هاد 4 ديال لي كونديسيون وتحل هاد ليكواسيون. دونك شنو غادي نديرو هنا؟ شنو غادي نديرو؟ نقولو نتحققوا من هاد لي كونديسيون. غادي غير نعاود نذكرهم حيت كلشي كيكون فات داز في الاول. الا بعد شي سؤال مثلا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون اولا شي حاجه، حتى لا ريزوليسيون نورمالمون درنا البوزيسيون ريلاتيف غنكونو درنا لا ديفيرونس. الوغ on a أذكر غير ديك لي كونديسيون. on a f et continue avec l'intervalle et u0 et f ديال i كنا بيناها includant i. بعدا قبل من هادشي كامل on a un plus 1 تتساوي f ديال un و f continue على هادي f ديال i includant i. الشرط الثالث u0 هي ان دومي كتنتمي ل i. الشرط الرابع un est convergente. علاش convergente؟ convergente كنديرو واحد بروبريتي باش نبينوها convergente. convergente عارفين لا ديفينيسيون ديالها شنو هي؟ ولكن خصنا نديرو واحد بروبريتي car un est majoré. كتقول باش majoré الا كانت majoré et croissante. الا كانت majoré croissante كتكون convergente، او الا كانت minoré و décroissante كتكون convergente. مزيان. دونك هنا كاينين 4 ديال لي كونديسيون. دونك غتقول بحال هكا. دونك لا ليميت un et L solution de l'équation f de x égale x. Donc هذا ليميت كتكون solution ديال l'équation f de x égale x. هاد 4 ديال لي كونديسيون تاكدنا منهم. دونك ليميت وعاد ترجع تكتب on a f de x égale x. دابا نديرو لا ريزوليسيون équivalente f de x moins x égale 0. وهاد لا ديفيرونس فايت لينا حسبناها في الاول، هي هادي اللي كنا حسبناها في الاول. دونك équivalente 3 فاكتور 1 moins x au carré لا بلا ما تعاود دير داكشي من الاول يقال 0. وهنا كنقولوا البسط يقال 0 اولا بالضبط 1 x au carré يقال 0. يعني هنا 1 يقال x au carré يعني x au carré. ولا كانت شي حاجه المهم نحلو ليكواسيون x égale 1 ou x égale moins 1. Le moins 1 n'appartient pas à i ou 1 appartient à i. D'où limite غتكون هي لا ليميت اللي كاينه في i. دونك الليميت ديال un
égale 1. هذا partiel i وهذا partiel par i, donc la limite égale 1. Alors هاد les suites اللي كيكونوا dépend d'une fonction اللي كيكونوا كيتكتبوا على شكل f ديال un plus 1 égale f ديال un. هاد 4 ديال الشروط كيكونوا كاينين باش كنحددوا لا ليميت ديال لا سويت، دونك الطريقه هادي ضروري خصنا نكونوا عارفينها. ميرسي دو فوتر اتونسيون، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.